أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك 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 عن الساعة عن الساعة عن الساعة يسألونك عن الساعة أيان مرساها أيان مرساها أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها من ذكراها من ذكراها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم.